بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد من سلسلة إثبات تحريف الكتاب المقدس. والنهاردة هنقرأ أهم قائمة قانون الكتاب المقدس على الإطلاق، قانون أثناسيوس الرسولي. في البداية، لو أنت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي ومهتم تحديدا بالنقد الكتابي، يبقى أنت لازم تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل الحلقات الجديدة. النهاردة هنقرأ اقتباس مأخوذ من موسوعة آبائية مهمة جدا جدا. انا قلت قبل كده في محاضرات وفيديوهات سابقة، اللي هي محاضرات مدخل الى دراسة الكتاب المقدس، ان في موسوعتين باللغة الانجليزية بتحتوي على كتابات الاباء الاوائل. موسوعة الانتي نايسين فاذرز بيتم اختصارها ANF، انتي نايسين فاذرز، دي حوالي 10 مجلدات، اللي هي موسوعة كتابات اباء ما قبل نقيا. نقيا او مجمع نقيا كانت سنة 325 ميلادية، فبالتالي كتابات اباء ما قبل نقيا معناها ان هذه كتابات اباء المسيحية من القرن الاول لغاية قبل سنة 325 ميلادية. في موسوعة تانية اسمها نايسين اند بوست نايسين فاذرز لفيليب شاف. The Nicene and Post Nicene Fathers بيتم اختصارها NPNF، Nicene and Post Nicene Fathers، كتابات آباء نقيا وما بعدها. لكن خلوا بالكم ان كتابات آباء نقيا وما بعدها يعني كل آباء المسيحية من سنة 325 لغاية النهاردة. لكن The Nicene and Post Nicene Fathers في الفيرست سيريز والسكند سيريز. الفيرست سيريز او الاصدار الاول او المجموعه الاولى والمجموعه الثانيه، كل مجموعه 12 مجلد، كل مجموعه 12 مجلد. يعني احنا عندنا 10 مجلدات انتي نايسين فاذرز كتابات ما قبل نقيا، و24 مجلد النايسين اند بوست نايسين فاذرز NPNF. فاحنا هنقرا النهارده قانون الكتاب المقدس عند اثناسيوس الرسولي. اثناسيوس الرسولي يكاد يكون اهم شخصية في كل اباء الكنيسة على الاطلاق. لو قلت ان في شخصيات رئيسية جوهرية لازم تعرف عنهم في التاريخ المسيحي، هقول لك اعرف عن المسيح نفسه، واعرف عن بولس، واعرف عن اثناسيوس. اثناسيوس انا بعتبره الرجل الثالث في الاهمية والتأثير في الديانة المسيحية بعد المسيح وبعد بولس. اثناسيوس كان هو الشخص المقابل في المجمع لأريوس الإسكندري. ففي أريوس كان بيمثل الأريوسية، واثناسيوس كان بيمثل المذهب اللي كان بيؤمن ان المسيح اله حقيقي مستحق العباده. فهو شخص جوهري جدا جدا، ساهم في وضع قانون الايمان المسيحي اللي هو صياغه للعقيده المسيحيه. من لا يؤمن بهذه الصياغه لا يعتبر مسيحيا اصلا من بابه. وهو اللي رسل رسالة فصحية، الرسالة الفصحية رقم 39. رسالة فصحية يعني رسالة كان بيكتبها البابا بمناسبة عيد الفصح، اللي هو عيد قبل عيد القيامة، اللي بيحتفلوا به المسيحيين بقيامة المسيح من الأموات وهكذا. فبالتالي أثناسيوس الرسولي بابا الإسكندرية وقتها في رسالته الفصحية رقم 39 خصص هذه الرسالة لتحديد ما هي الكتب المقدسة. أثناسيوس الرسولي احنا عارفين ان هو اول اب وضع قانون للعهد الجديد متفق مع ال27 سفر اللي الارثوذكس والكاثوليك والبروتستانت بيقبلوها النهاردة. فاحنا عارفين ان الارثوذكس والكاثوليك والبروتستانت اهم 3 طوائف مسيحية اليوم، كلهم بيقبلوا 27 سفر ضمن العهد الجديد. مين اول واحد يضع ال27 سفر دول؟ اثناسيوس الرسولي بابا الاسكندرية في القرن الرابع الميلادي، في رسالته الفصحية رقم 39 المذكور نصها في موسوعة The Nicene and Post Nicene Fathers Second Series Volume 4
أثناسيوس Select Works and Letters، الصفحة رقم 551 و 552. أنا لم أقف على ترجمة لرسالة أثناسيوس الفصحية رقم 39 باللغة العربية، فبالتالي هقرأ الكلام اللي أنا مترجمه باللغة العربية، والنص الإنجليزي هيبقى موجود في رابط هرفقه أسفل الفيديو. أثناسيوس بيقول: ولكن بما أننا ذكرنا الهراطقة كأموات، ولكن ذكرنا أنفسنا كأصحاب الكتابات الإلهية التي توصلنا للخلاص، ولأنني أخشى كما كتب بولس إلى أهل كورنثوس من أن بعض البسطاء قد يفسدوا بسبب بساطتهم ونقاوتهم من قبل خبث بعض الرجال الذين يدعون أنه ينبغي من الآن فصاعدا قراءة الكتابات الأخرى تلك التي تسمى أبوكريفا، هؤلاء الذين تم تضليلهم بسبب تشابه أسمائهم مع أسماء الكتابات الحقيقية. ولذلك ألتمس منكم الصبر إذ أنا أكتب الآن عن مسائل تعرفها جيدا من أجل التذكير، وأنا تحت تأثير حاجة الناس من أجل فائدة الكنيسة. ده تاني عدد في رسالته الفصحية، بيقول: ذكرنا أنفسنا كأصحاب الكتابات الإلهية التي توصلنا للخلاص. فهنا بيذكر أن الكتب المقدسة كتب إلهية موحى بها من الله، وأن هذه الكتابات الموحى بها من الله هي التي توصلنا للخلاص. فهي الكتابات المقدسة القانونية موحى بها من الله، وبما أنها موحى بها من الله فإنها تحتوي على العقيدة المسيحية الصحيحة. هذه العقيدة المسيحية الصحيحة هي التي توصلنا للخلاص. لكن أثناسيوس خايف على بعض البسطاء من بعض الناس الخبثاء اللي بيقولوا ان لازم نقرأ كتابات أبوكريفا، وهنا بيستخدم كلمة أبوكريفا بمعنى انها كتابات منحولة مزورة باطلة تحتوي على عقائد خاطئة وهكذا. وبيقول هؤلاء الذين تم تضليلهم، يعني الناس اللي بيعتقدوا ان كتابات الأبوكريفا دي لابد ان تقرأ، دول تم تضليلهم بسبب تشابه أسمائهم مع أسماء الكتابات الحقيقية. ففي مثلا عندنا أناجيل أبوكريفا ورسائل أبوكريفا ورؤيا أبوكريفا، زي مثلا رؤيا بطرس. ما رؤيا بطرس شبه رؤيا يوحنا، شبه رسالة بطرس. فبالتالي هو بيقول لك بما ان الأناجيل الأبوكريفا أو الكتابات الأبوكريفا أسمائها زي أسماء الكتب القانونية، فبيتم تضليل الناس. هنا بنفتح سؤال في غاية الأهمية: هو أثناسيوس عرف منين ان الكتابات اللي هو بيقبلها أسمائها حقيقية وصحيحة، وان الكتابات الأبوكريفا اللي هو بيرفضها كتابات مزورة والأسامي غلط وليست حقيقية؟ ايه الدليل والبرهان ان الكتابات اللي هيذكرها أثناسيوس كتابات حقيقية أسمائها فعلا هم اللي كتبوها، وإن الأبوكريفا خطأ وباطل وتزوير وضلال؟ أثناسيوس بيقول: في طريقي لإعلان هذه الأشياء سوف أختار أسلوبا يستحق المدح، وهو أسلوب لوقا الإنجيلي قائلا بالأصالة عن نفسي: إذا كان كثيرون قد أخذوا على عاتقهم مهمة إخلال النظام عن طريق الكتابات التي تسمى أبوكريفا، وأخذوا يخلطونها مع الكتابات المقدسة الموحى بها من الله، تلك التي نحن مقتنعين بها تماما، لأن الذين كانوا منذ البدء معينين وخداما للكلمة سلموها للآباء، رأيت أنا أيضا إذ قد تم حثي على هذا من قبل إخوة حقيقيين، وكما تعلمت من البداية أن أضع أمامكم الكتابات المدرجة في القانون والتي سلمت إلينا ومقبولة كإلهية، حتى إذا كان هناك شخص قد وقع في الخطأ يستطيع أن يدين الذين اقتادوه إلى الضلال، وذلك الثابت على النقاء يفرح مرة أخرى حيث أنه قد تم تذكيره بهذه الأمور. يبقى في هذا العدد من الرسالة الفصحية لأثناسيوس بنستفيد إن في بعض الناس خلطوا الأسفار الأبوكريفا مع الكتابات المقدسة الموحى بها من الله. فأثناسيوس
غير ما قرأنا في تاريخ الكنيسة ليوسابيوس القيصري بيؤكد على مفهوم ان دي كتابات موحى بها من الله، وان الابوكريفا مش موحى بها من الله، وما يصحش ان احنا نخلط الاثنين ببعض. وبعدين هو بيشير الى نقطة في غاية الاهمية، الا وهي اننا عرفت هذا القانون لان الذين كانوا منذ البدء معينين وخداما للكلمة سلموها للآباء. طبعا هو بيستخدم اسلوب لوقا في الانجيل، وهو قال كده في بداية العدد، لكن احنا بنقول الذين كانوا منذ البدء معينين وخداما للكلمة اللي سلموك هذا القانون. فين في تاريخ الكنيسة ليوسابيوس القيصري؟ انت اول واحد تضع هذا القانون للعهد الجديد، مفيش قبلك اتفق على 27 سفر زيك. احنا قرينا في تاريخ الكنيسة كلام إيريناوس أسقف ليون، وكلام إكليمندس الإسكندري، وكلام أوريجانوس، وكلام يوسابيوس، وكلام ديونيسيوس، كلهم مختلفين مع أثناسيوس. يبقى فين اللي كانوا معينين منذ البدء وخدام للكلمة دول اللي سلموك؟ وليه ما سلموش اللي قبلك؟ انت في القرن الرابع. الدليل على صحة كلامك ان اللي كانوا معينين وخداما للكلمة هم اللي نقلوا لك الكلام. فين هم في تاريخ الكنيسة؟ فين الدليل على ان ده تقليد صحيح منقول من الذين كانوا معينين وخدام للكلمة؟ هذا السؤال اللي هو فين الدليل على ان اللي بينقلوا اثناسيوس منقول عن الذين كانوا معينين وخدام للكلمة؟ فين الدليل؟ هنا بيقول خلاص انا تسلمت هذا القانون، فاضع امامكم الكتابات المدرجة في القانون والتي سلمت الينا ومقبولة كإلهية. فهنا اثناسيوس بيستخدم كلمة كانون، قانون. كلمة قانون يعني قائمة الأسفار الإلهية التي يجب أن تدرج ضمن الكتاب المقدس. في العدد الرابع بيقول هنالك إذن العهد القديم 22 كتابا كعدد، لأنه كما سمعت من المسلم به أن هذا هو عدد الكتابات لدى العبرانيين. ترتيب الكتابات وأسماؤها كالآتي. نقطة في غاية الأهمية، احنا قرينا في كتاب يوسابيوس القيصري تاريخ الكنيسة ان اوريجانوس هو كمان بيقول ان الكتابات المقدسة عند العبرانيين 22 سفر. اثناسيوس الرسولي بيقول ان الكتابات عند العبرانيين برضو 22 سفر. هنقارن هنلاقي ان القانون عند اثناسيوس غير القانون عند اوريجانوس. فين الصح؟ فين الحق؟ مين فيهم استلم القانون الصحيح من العبرانيين؟ اثناسيوس بيقول الاول التكوين، ثم الخروج، ثم اللاويين، ومن بعدهم العدد، ثم التثنية. ادي الاسفار الخمسة بتوع موسى ايضا ذكرهم اوريجانوس. يليهم يشوع بن نون، ثم القضاة، ثم راعوث، وبرضو دول ذكرهم اوريجانوس. ومرة اخرى بعد هذه الكتابات 4 أسفار للملوك، الأول والثاني كتاب واحد، وعلى نحو مماثل الثالث والرابع كتاب واحد، وأخبار الأيام الأول والثاني كتاب واحد، وعزرا الأول والثاني كتاب واحد، ودول برضو أوريجانوس ذكرهم. لكن هنا أثناسيوس بيقول إن 4 أسفار للملوك كتاب واحد، كل سفرين كتاب واحد، وأخبار الأيام كل سفرين كتاب واحد، وعزرا الأول والثاني كل سفرين كتاب واحد. لكنه لم يذكر ان راعوث والقضاة كتاب واحد زي ما اوريجانوس ذكر واللي مكتوب عنه في كتاب تاريخ الكنيسة. فهل هنا نفهم ان اثناسيوس بيعتبر القضاة سفر لوحده، وراعوث سفر لوحده، ويشوع بن نون سفر لوحده، وبعدين 5 أسفار لموسى ال5 كل واحد سفر لوحده، وبعدين الملوك الأول والثاني، وأخبار الأيام الأول والثاني، وبعدين عزرا الأول والثاني، كل دول سفر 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 سفر. لكن اللي أنا عايز أقوله إن لو هو فرض القضاة وراعوث كل سفر لوحده، يبقى هو بيقسم ال 22 سفر بتوع العبرانيين بطريقة مختلفة عن أوريجانوس. هو متفق معاه في ان أسفار موسى ال5 كل واحد سفر، ويشوع بن نون سفر، والملوك الأول والثاني سفر،
واخبار الايام الاول والثاني صفر، واللي هو المفروض 4 اصفار للملوك، الملوك الاول والثاني والثالث والرابع كل 2 صفر، واخبار الايام الاول والثاني صفر، وعزرا الاول والثاني صفر. لكن القضاة ورعوث عند اوريجانوس 0 1، هو هنا بيفردهم 2. ليه؟ بيكمل وبيقول بعد هذه الكتابات هناك كتاب المزامير والامثال والجمع ونشيد الانشاد وايوب، ثم الأنبياء 12 في كتاب واحد. وده اللي ما ذكروش أوريجانوس، كتاب الأنبياء الصغار 12 سفر متفرطين في الفهرس بتاع الكتاب المقدس، لكن أثناسيوس بيقول ال 12 كتاب واحد، ثم إشعياء كتاب واحد، ثم إرميا مع باروخ والمراثي والرسالة في كتاب واحد. باروخ سفر لم يذكره أوريجانوس، اثناسيوس بيذكره، لكن هو بيقول ارميا وباروخ والمراثي والرسالة كل دول 0 1. اوريجانوس بيقول ان ارميا والمراثي والرسالة 0 1. باروخ ده من الاسفار القانونية التانية، واثناسيوس بيضع باروخ مع كل اللي منسوب لارميا. بعد ذلك حزقيال ودانيال كل منهما كتاب، هكذا تم تشكيل العهد القديم. طب ايه الفرق ما بين العهد القديم بتاع اثناسيوس والعهد القديم اللي ما بين ايدين البروتستانت 39 سفر؟ الفرق ان اثناسيوس رفض سفر استر، لم يذكر سفر استر، وحط مكانه سفر باروخ، بيقبل رسالة ارميا زي ما اوريجانوس بيقبلها، ودي مش موجودة في الكتاب المقدس اللي ما بين ايدينا دلوقتي، دي موجودة في الأسفار القانونية الثانية. يبقى بالتالي في نقطتين مهمين. أوريجانوس بيتفق مع أثناسيوس إن أسفار العبرانيين 22 سفر، لكن أثناسيوس بيختلف مع أوريجانوس هما ال 22 سفر دول عبارة عن إيه؟ وأنهي كتب بيتم ضمها في كتاب واحد. فأوريجانوس بيجمع القضاة ورعوث في سفر، أثناسيوس بيفردهم. وبعدين اثناسيوس بيرفض استر، اوريجانوس بيقبله وهو موجود في الكتاب المقدس اللي ما بين ايدينا. اثناسيوس بيقبل سفر باروخ وبيضعه ضمن ارميا والمراثي والرسالة، وباروخ غير موجود في تاريخ اوريجانوس وغير موجود في الكتاب المقدس اللي ما بين ايدينا دلوقتي، ده من ضمن الاسفار القانونية التانية. اثناسيوس بيقبل الرسالة، رسالة ارميا، وهو غير موجود في الكتاب المقدس البروتستانتي 39 سفر، والمفروض ان هو ضمن الاسفار القانونية التانية. فاهم خلاف ان اثناسيوس بيقبل باروخ، اوريجانوس بيرفضه وهو غير موجود في 39 سفر. اهم اختلاف ان اثناسيوس بيرفض سفر استر، واستر موجود في الكتاب المقدس اللي ما بين ايدينا دلوقتي وموجود عند قانون اوريجانوس. فخلي بالك ماشي، ممكن يقبل اللي غيره ما قبلوش، لكن يرفض اللي قبله قبلوه. رفض اثناسيوس لاستر مهم جدا جدا. وبعدين اثناسيوس بيذكر بقى اسفار العهد الجديد في العدد 5 من الرسالة الفصحية، بيقول ومرة أخرى ليس مملا أن أتكلم عن كتابات العهد الجديد، هذه هي الأناجيل 4 متى مرقس لوقا يوحنا، أعمال الرسل، والرسائل التي تدعى كاثوليكية وهم 7، رسالة واحدة ليعقوب، رسالتان لبطرس، 3 رسائل ليوحنا، ورسالة ليهوذا. بالإضافة إلى ذلك هناك 14 رسالة لبولس مكتوبة بهذا الترتيب: روميا، و2 لكورنثوس، واحدة لغلاطيا وأهل أفسس وفيليبي وكولوسي، ورسالتين لتسالونيكي والتي للعبرانيين، ومرة أخرى رسالتين لتيموثاوس وواحدة لتيتوس، وأخيرا التي لفيليمون، وبجانبهم رؤيا يوحنا. هنا بنلاحظ ان اثناسيوس بيقبل 27 سفر بتوع العهد الجديد زي ما هو في الكتاب المقدس اللي ما بين ايدينا دلوقتي، لكن الخلاف في ترتيب الاسفار. اثناسيوس بيحط الاناجيل 4 واعمال الرسل، وبعدين بيحط الرسائل الكاثوليكية بترتيب مختلف، وبعدين بيحط رسائل بولس، وبعدين في الاخر رؤيا يوحنا اللاهوتي. الترتيب اللي ما بين ايدينا دلوقتي الاناجيل 4 واعمال الرسل، وبعدين رسائل بولس بترتيب مختلف غير اللي اثناسيوس مرتبهم دلوقتي، وبعدين الرسائل الجامعة بترتيب مختلف غير اللي اثناسيوس مرتبهم دلوقتي، وبعدين رؤيا يوحنا اللاهوتي. الترتيب ده مش مهم قوي،
لكن بجملة الاختلافات. أثناسيوس بيقول بعد ما ذكر قانون العهد القديم والعهد الجديد، بيقول هذه ينابيع الخلاص، العطشان يرتوي من كلماتها الحية، في هذه الكتابات وحدها أعلنت العقائد الإيمانية. ونقطة في غاية الأهمية، إن أثناسيوس بيضع قانون، بيضع معيار إن العقيدة لا تؤخذ إلا من الأسفار القانونية، وهذه هي الأسفار القانونية، في هذه الكتابات وحدها أعلنت العقائد الإيمانية. أي كتابات أخرى لا يؤخذ منها عقيدة، خد منها أي حاجة تانية، خد منها سيرة، خد منها أخلاق، لكن ما تاخدش منها عقيدة. هنا بيقول لا تدعوا رجلا يضيف شيئا ولا أن يحذف شيئا، لأن بخصوص هذه الكتابات وضع الرب الخزي والعار على الصدوقيين وقال تضلون إذ لا تعرفون الكتابات المقدسة. هنا في نقطة مهمة، احنا هنفترض ان المسيح فعلا قال للصدوقيين تضلون إذ لا تعرفون الكتب أو الكتابات المقدسة، لكن احنا ما نعرفش ايه هي الكتابات المقدسة اللي المسيح كان بيقصدها. وافتراض ان أثناسيوس الكتابات المقدسة اللي هو قال عليها هي الكتابات المقدسة اللي المسيح قال عليها، ده معلهوش أي دليل. واحنا في النهاية بنقول طيب ما أثناسيوس حذف سفر أستر وانتوا بتضموا سفر أستر، وهو بيقول لا تدعوا رجلا يضيف شيئا، انتوا أضفتوا سفر أستر هو حذفوه، ولا أن يحذف شيئا، البروتستانت حذفوا باروخ ورسالة إرميا. طب وبعدين هنا بيقول لأن بخصوص هذه الكتابات وضع الرب الخزي والعار على الصدوقيين وقال تضلون إذ لا تعرفون الكتابات المقدسة، ووبخ اليهود قائلا فتشوا الكتابات المقدسة لأنها هي التي تشهد لي. بغض النظر على ان هذه النصوص فيها خلاف في الاقتباس، لكن ممكن يكون هو بيقتبس من الذاكرة فأخطأ يعني أو اختلط عليه الأمر. فتشوا الكتب لأنكم تعرفون أن لكم فيها حياة أبدية وهي التي تشهد لي. هنا في الآخر أثناسيوس بيزيد عدد مهم جدا، بيقول ولكن من أجل زيادة في الدقة أود أن أضيف أيضا كتابات ضرورية. هناك كتابات أخرى إلى جانب هذه الكتابات ولكنها ليست ضمن القانون بالتأكيد، لكن الآباء قد عينوها من أجل أن تقرأ من قبل أولئك الذين انضموا إلينا حديثا والذين يرغبون في تعليم من خلال كلمات تقية. فهو بيقول كأن في كتابات موحى بها زي ما قلت، وكتابات مرفوضة مزورة، وكتابات صالحة للقراءة. احنا لما جينا اتكلمنا عن يوسابيوس القيصري قلنا ان في كتابات مقبولة خلاص كأن تم الاتفاق عليها انها مقبولة، وفي كتابات مرفوضة كأن تم الاتفاق عليها انها مرفوضة، وكتابات متنازع عليها. هنا أثناسيوس بيقول في 3 أنواع من الكتابات: كتابات مقبولة هي وحدها اللي ضمن القانون، هي وحدها الموحى بها من الله، هي وحدها التي أعلنت فيها العقائد الإيمانية. وبعدين في كتابات صالحة للقراءة ممكن تتعلم منها ومفيدة. وبعدين في كتابات مزورة وأبوكريفة ابعد عنها وما تقراهاش. طب ايه هي الكتب المفيدة ولكنها ليست ضمن القانون بالتأكيد؟ بيقول حكمة سليمان وحكمة سراخ وأستر ويهودات وطوبيا وتلك التي تدعى تعليم الرسل والراعي. دول كتابات صالحة للقراءة لكنها ليست ضمن القانون بالتأكيد. الأنبا بشوي له تسجيل صوتي هشغله في آخر الفيديو، بيقول إن يمكن الكلام ده ما قالوش أثناسيوس أصلا. ليه؟ لأن هو عنده عقيدة إن الأسفار القانونية الثانية دي ضمن القانون. أثناسيوس بيقول ليست ضمن القانون بالتأكيد، والقانون بتاع أثناسيوس في العهد القديم غير اللي ما بين ايدينا دلوقتي، فدي مشكلة. أثناسيوس بيحذف سفر أستر. طب ايه الحل؟ طب يمكن أثناسيوس لا قال الكلام ده ولا حاجة، وكتابات الآباء دي محرفة أو مزورة، فبالتالي احنا يعني مش هنقدر نحل الموضوع غير ان في حاجة محرفة. يا اما كتابات الآباء محرفة، يا اما الكتاب المقدس نفسه محرف، يا اما ده فعلا مشكلة وان الآباء لم يتفقوا على القانون. مشكلة كبيرة. هنا بيقول ولكن يا إخوتي كل ما ذكر في البداية ضمن القانون
وأما ما ذكر مؤخرا للقراءة فقط. يعني هو في بداية العدد بيقول ولكنها ليست ضمن القانون بالتأكيد، وبعد ما ذكرها بيقول وأما ما ذكر مؤخرا للقراءة فقط مش ضمن القانون. هنا بيقول ولا يوجد في أي مكان ذكر لكتابات أبوكريفا، تلك الكتابات التي من اختراع الهراطقة الذين يكتبوها عندما يشاءون، يضعون عليها الاستحسان ويدعون لها أزمنة معينة فيستخدموها ككتابات قديمة، لذلك يستطيعون تضليل البسطاء. نقطة في غاية الأهمية، إن هو بيقول المزورين بتوع الكتابات الأبوكريفا دول بيعملوا إيه؟ بيكتبوها وقت ما يشاءون، يعني ما هياش كتابات قديمة في الحقيقة، ويضعون عليها الاستحسان، يعني بيضعوا فيها ما يستحسنه القارئ، انه يدعي مثلا اللي كتبه واحد من الرسل، ويدعون لها ازمنة معينة فيستخدموها ككتابات قديمة، ان هو يقول لك الكتاب ده فعلا قديم. طب افرض ان في فعلا كتابات تم اكتشافها، العلماء بيقولوا ان الكتابات دي فعلا قديمة من القرن الاول او الثاني. طب افرض ان في علماء قالوا ان في اسفار في الكتاب المقدس دلوقتي ما هياش كتابات قديمة، يعني ممكن تكون مكتوبة في اواخر القرن الاول بعد موت الرسل، او في بداية القرن الثاني قطعا بعد موت الرسل، او كتابات العهد القديم اللي مكتوبة بعد موت الانبياء، خصوصا اسفار موسى الخمسة اللي بالتأكيد اتكتبت بعد موت موسى عليه السلام بقرون طويلة، اتكتبت في ايام سيدنا سليمان او داود، او حتى بعد العودة من السبي البابلي على ايد عزرا، زي ما اغلب التوراتيين بيؤمنوا، او اغلب اليهود بيؤمنوا. اللي انا حابب اقوله ان فين دليل اثناسيوس على ان كتاباته بيقدر يثبت فعلا انها كتابات قديمة، بيقدر يثبت فعلا ان كتبها واحد من الرسل، بيقدر يثبت فعلا ان الاستحسان اللي احنا بنلاقيه ده حقيقي ومش مزور. يبقى احنا من خلال قراءة قانون اثناسيوس الرسولي بنلاقي ان هو بيقسم الكتابات لقانونية موحى بها من الله نافعة للقراءة، وكتابات مزورة. اثناسيوس بيحذف سفر استر، بيضيف سفر باروخ ورسالة ارميا، وهو اول واحد يضع العهد الجديد زي ما هو ما بين ايدينا دلوقتي. بيختلف في ترتيب اسفار العهد القديم والعهد الجديد. بيقول ان الاسفار القانونية التانية بالتأكيد ليست ضمن القانون، وبيدعي ان الاسفار الابوكريفا اسفار مزورة. هو بيقول انه قبل هذا القانون من الذين كانوا منذ البدء معينين وخدام للكلمة، ومع ذلك بيختلف مع كل الذين جاءوا قبله، يوسابيوس واوريجانوس وديونيسيوس وكليمنس الاسكندري وغيرهم من الاباء، إيريناوس اسقفيون اللي احنا قرأنا عنهم في كتاب تاريخ الكنيسة. واثناسيوس لا يقدم اي دليل على القانون اللي هو بيضعه، ولا على دليل صحة الأسفار اللي هو بيقبلها كقانونية، وبيستخدم سلطانه كأب بطريرك للإسكندرية وبيقول هو ده القانون. عشان تبقوا عارفين الصح من الغلط، أنا بقول هو ده القانون. أنا أكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. لو كان الفيديو عجبكم لايك وشير وسبسكرايب، لو الفيديو ما عجبكش اعملوا ديسلايك، مفيش مشكلة. أتمنى إن الناس اللي عجبهم الفيديو ينشروا الفيديو ما بين الناس المهتمين بدراسة الكتاب المقدس والنقد الكتابي. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رأيكم فيما يقال من بعض الآباء الكهنة من جهة أن الأسفار القانونية الثانية هي بالفعل غير موحى بها من الله، وإن كانت نافعة للتعليم حسب قول قديس اثناسيوس، مع ملاحظة أن الآباء الكهنة الذين يقولون بهذا الرأي هم يقولون به خوفا من ادعاء غير المسيحيين بأن معنى أن هناك بعض الأسفار التي تم حذفها هذا يعني أن الإنجيل تم تحريفه، ولذا هم أي الآباء الكهنة يفضلون أن يقروا أنها غير موحى بها عن أن يتهم الإنجيل كله بالتحريف. خليكوا حريصين في التصريحات بتاعتكم. يعني ايه؟
يعني ما تتسرعش في الإدلاء بشيء يحتاج منك ومن غيرك إلى دراسات كبيرة جدا. وطالما ان الكنيسة ما قالتش كده يبقى ما تسبقش الكنيسة في الإدلاء برأي غريب لم تنادي به الكنيسة ككل. أنا ما انكرش ان القديس اثناسيوس كان له رأي خاص في موضوع الأسفار دي، ما انكرش دي. هو اللي وضع قانون العهد الجديد 27 سفر، وقال ان الأسفار دي ما اعتقدش انه قال انها غير موحى بها من الله، لكن قال ان هذه الأسفار هي نافعة للتعليم. يعني أشار إليها بطريقة مخففة شوية. ما انكرش ان ده مسجل تاريخيا يعني. يا عالم اذا كان ده فعلا اثناسيوس قاله ولا حد دسه في وسط كلام اثناسيوس. يا عالم اذا كان ده فعلا اثناسيوس قاله ولا حد دسه في وسط كلام اثناسيوس. يا عالم اذا كان ده فعلا اثناسيوس قاله ولا حد دسه في وسط كلام اثناسيوس، لانه ما كانش ميال للأسفار دي. عموما هي الأسفار دي حصل حواليها مناقشات كثيرة، بس انا هديكوا بعض ملاحظات تعمل توازن في هذا الموضوع.